لان ساعه لما يحصل لي حاجه مين اللي هيقف جنبي؟ انا اللي هقف جنبي. طب هل يمكن ان يكون للنجاح طعم بدون مساعده الاخرين؟ بدون مشاركه الاخرين؟ هل يكون للنجاح طعم بدون مشاركه الاخرين؟ ردوا عليا. ممكن يبقى للنجاح طعم. الاخرون هم سلاحك الاقوى في تحقيق احلامك. لا يمكن ان يكون للنجاح طعم. بدون مساعده الاخرين، ده معناه ان ممكن يكون في نجاح بدون مساعده الاخرين. بس انت هتوديني في حته انا هختصرها لك. لما بنيجي نصنف الشخصيات، في شخصيات ما بتنجحش الا في العزله. لا مش الوان منشوف ومش العلماء، لان العلماء محتاجين حد يساعدهم. في عندنا عالم مشهور جدا في الشخصيه اسمه إزنك. عندنا واحد فيه عصابيين وفيه ذهانيين وفي ناس اسوياء والكلام ده كله. في ناس من الذهانيين اللي هم تعبانين زي مثلا ما بينفعش غير في شغلانه انه يبقى قاعد على رادار مثلا، قاعد على تحويله، يعني نمط شخصيته ما ينفعش يتعامل مع البشر، هو يقعد على تحويله يبقى مبدع جدا فيها. ايه؟ بالظبط زي التوحديين. مريض. وفي ناس غير الاوتيزم، في ناس بنصنفهم كده تبع إذنك، بنصنف العصبيين والذهانيين والاسوياء والكلام ده كله في مهن معينه يصلح ليها ناس، عشان كده بنعمل لهم اختبارات عشان نحطهم في المهنه دي. لا قاعد على الرادار مثلا او كلام من ده او حاجه، ده بيحب العزله، بيحب الانطوائيه. وهناك اناس انطوائيين وناس اجتماعيين. الانطوائي ده ما بينجحش، بيحب يشتغل لوحده مع نفسه. يعني ايه؟ مش كل الانطوائيين، هناك شواذ في كل القواعد اللي في الدنيا، هناك شواذ. معنى كده أن التغيير دائما هو فلسفة النجاح. نعم. إيه؟ النجاح علي صوتك شوية. النجاح شيء نسبي. نسبي في مخ، إنما في الواقع لا ازاي؟ مطلق، مفيش نسب. النسب عندك، إنما في الكون هو مطلق. إيه؟ انا الواقع. أنت إيه؟ انا الواقع. أنت جزء يا حبيبي. أنت جزء يا حبيبي، بالظبط كده. وأنا رحت فين؟ لما أنت تبقى الواقع لوحدك، الناس دي تروح فين؟ أها. الرئيس بتاعه أيوه بالنسبه لرئيسه أيوه ده ناجح. أيوه. انما اللي تحت بالنسبه للي تحتيه هو مش ناجح. كويس. هيبقى ناجح ولا مش ناجح. بالنسبه لنفسه هو ناجح. لنفسه يبقى لازم المحيط اللي حواليه كله يعرف انه ناجح. ما هو ما ينفعش انا انجح عند حد وحد لا. هل عشان الراجل ده فاهمني؟ ولا عشان انا عاوز ارضي ده بس ومش مهم اللي تحت؟ ما هو ممكن يكون بينجح عشان يرضي اللي فوق. وده اللي بيحصل في مؤسسات. انه دايما عاوز ايه؟ بس هو ما نجحش الا باللي تحت. هو ما حققش نجاح الا باللي تحت. ثواني، مش فاهمت ولا فهمت؟ لا هو ساعات ممكن يجي على اللي تحت علشان هو يوصل. طب معاك مسدس؟ طخ طخ. لا مفيش حد يعمل كده. مش شخصيات مش سويه، ده المرض. احنا دايما بنروح لفين؟ بس هو ناجح. مش نجاح. لما القادة لا يتسلقون على أكتاف موظفين. الناجح لا يتسلق على أكتاف موظفين. ده وصولي مش ناجح. إيه؟ مش كل الموظفين زي بعضهم، في ناس هتحب مثلا الكيدي ده. هو ما بيقولش ده خالص، استني هروح له. هو بيقول هو شايف نفسه ناجح وطلع على كتف اللي تحت. أنت قلت لي كده صح؟ طب ده يبقى نجاح؟ ده نجاح؟ ده إماعة. هو بالنسبه له هو ناجح. بالنسبة له، بس مفهوم النجاح عندي مش كده. طب لو قلنا هو مش مشكله بالنسبه للي فيه هو ناجح. ناجح علشان يشغل الناس اللي تحتيه ويطلع النتيجه اللي انا عايزها. السلوك الإنساني داخل المنظمات هقول لك 3 حاجات. واختار منهم اللي أنت عاوزه زي ما أنت عاوز. إحنا بنشتغل مع، ضد، بعيدا عنه. يعني إيه مع؟ ضد، بعيدا عنه. 3 سلوكيات. سلوك إيجابي، سلبي، محايد. حلو كده؟ سلوك إيجابي هو ده اللي أنا عاوزه في أي مؤسسة في الدنيا. إن كل واحد يشتغل بثقافة روح الفريق، تيم واب، لا يتسلق على أكتاف موظفين، يطلع بالطريقة المثلى. موافق ولا لا؟ سلوك سلبي، لا مبالاة، ماليش دعوة، ممكن يبقى عصفورة، يبقى حمامة، يبقى أي حاجة في الدنيا عشان يوصل. حلو؟ محايد يقول لك وأنا مالي يا عم، أنا ألعب مع ده شوية وده شوية.
المفروض ان احنا عشان نرتقي بالمجتمع نعمل ايه؟ بالنسبه للسلوك الايجابي نبقي على مستوى الايجابيه كما هو. صح ولا لا؟ ونحاول نزوده لان هم دول قاده التغيير اللي انا بتكلم عليه. جميل؟ طب والراجل المحايد انقله ايجابي ولا ابقي اولا على مستوى الحياديه وبعدين انقله تدريجيا للايجابيه؟ الله ينور عليك. طب والسلبي اعمل فيه ايه؟ لا، انقله للمحايد وبعدين انقله من المحايد للايجابيه. ما ينفعش انقله مره واحده للايجابيه. صح؟ مش هتقدر كمان، ولو جيت تنقله وقعته، وبالتالي انت بتعمل ايه؟ بتنقل من سلوك سلبي لمحايد وبعدين توديه فين؟ للايجابيه. طباع الشخص غير الانسان ليس هو سلوك. يمكن تستغرب لللفظ بس فعلا الانسان ليس هو سلوكه. كلمه سلوك يا ولاد معناها ايه؟ معنى كلمه سلوك ايه؟ تصرف. لا مش تصرف، ده تفاعل بين طبيعه الشخص وطبيعه الموقف. صح ولا لا؟ هو ده السلوك. اوعى تفكروا ان السلوك ده جاهز عند البني ادمين. لا، السلوك هو تفاعل بين طبيعة الفرد وتنشئته وما يحمله في عقله من فكر ومن انفورميشن ومن نولج ومن سكيلز ومن كل حاجة في الدنيا وبين طبيعة الموقف يصدر هذا السلوك. صح ولا غلط؟ صح ولا لا؟ إذا يأتي السلوك من الإيه؟ من الموقف. بس نسينا حاجة مهمة، قدرتي على تقبل اللي جاي، منطقة القوة عندي، مدركاتي نحو أي شيء داخلي، بفهمها ازاي؟ ادركها ازاي؟ بفكر فيها ازاي؟ اطلع السلوك ازاي؟ وهو ده الديفرنس بين واحد والتاني. ان واحد لما يخش له اي حاجه يصدر رد الفعل من غير مدركات، من غير تفكير. الموقف هو اللي طلع سلوكه، وعشان كده بنقول ايه؟ الانسان ليس هو سلوكه. ده صح ولا غلط؟ مش بتردوا عليا ليه؟ مظبوط. ايه؟ انا حاجه اضربك دلوقتي هتعمل فيا ايه؟ حاجه من كذا حل. الله ينور عليك. دول موجودين عندك ولا الموقف اللي فرضهم عليك؟ لا، انت عندك بدائل جواك بس ممكن يصدر عنك سلوك بعد ما اضربك. مش هي دي تنشئتك ولا بيئتك ولا طبيعتك. وصلت ولا لسه؟ وصلت ولا لسه؟ مش ممكن. انت لما تمشي، ما انا لسه من شويه قلتها لكم، قلت لك انت ممكن لو ماشي في الشارع وواحد عملك كده تقول له في ايه وعايز تضربه. لو صاحبك راح لسعك قلم على التاني هتعمل ايه؟ هديله التاني. هتعمل ايه؟ هديله التاني. معلش يا دكتور، يعني سلوكي انا مثلا تحت تاثير موقف معين هو نفس سلوكي انا بنفس الشخص تحت تاثير موقف تاني؟ طبعا. الله اكبر. يعني الانسان مش سلوكه بس. يعني اقصد يعني الشخص مثلا اخلاقه او مبدأه واحد، رد افعال راحت الموقف باخلاقه واحده. بس سبوز مثلا انا النهارده في موقف مضايقني، انا لو فعلا النهارده انفعلت في موقف اكبر. طيب ما هو انا سلوكي كده اختلف. ايوه، هو السلوك يختلف تبعا للموقف. لا صحيح بتقول واحد صاحبك ضربك، انا ممكن اتقبل ده لو انا في مود كويس، بس مش ممكن اتقبله لو انا في مود مش مختلف. يعني الحاله المزاجيه بتاعتك هي اللي بتحكمك. طب ما هو السلوك برضه يصدر من طبيعه. انا قلت كده يا اخوان، انا قلت يصدر السلوك عن الانسان من تفاعل حاجتين، وعشان كده ما قلتش السلوك هو حاجه بتصدر من الانسان. انا قلت تفاعل بين طبيعه الشخص وبين طبيعه الموقف. طبيعتي انا حالتي المزاجيه دلوقتي ايجابيه، حلو. اللي هيحاول يعصبني مش هتعصب. مفيش حاجه ماشيه عليها. مش ممكن يا جماعه. اذا اردت النجاح في حياتك عليك تغيير سلوكياتك تبعا للمواقف. مو تعال نحكمها بالعقل. اذا داولت على نفس التصرف هاخد نفس الاستجابه، صح ولا لا؟ طب اذا غيرت التصرف اخد استجابه جديده ولا لا؟ مفيش ثبات سلوكي. مفيش ثبات سلوكي في الكون. كل سلوك يتناسب مع موقف ما. اقولها تاني ولا وصلت؟ كل سلوك يتناسب مع موقف ما. اذا اردنا ان ننجح في كل مواقفنا علينا تغيير سلوكياتنا تبعا لكل موقف. موافقين ولا لا؟
طب ردوا. اتفضل يا فندم. مش السلوك ده بيتأثر حسب النشأة. حسب ايه؟ حسب النشأة. 20% يا حبيبي وال80 مكتسب. 20% دي ان ايه؟ ما هو للاسف الفاشلون في تبرير سلوكياتهم يتهمون اطرافا ثلاثه. اول طرف يتهموه الدين ايه؟ الوراثه. ابويا كان غبي لازم اطلع غبي. الغباء في القبيله عندنا مستفحل يبقى لازم اطلع غبي. انتوا نسيتوا حاجه مهمه جدا. قانون اقرا. قانون اقرا. عارفين قانون اقرا؟ علم الانسان ما لم يعلم. اول ايه، اول قانون اقرا. نسيتوه؟ التعلم. التعلم، العلم. انا بتعلم كل يوم حاجه جديده عشان اطوع البيئه لصالحي، مش كده ولا لا؟ انا كل يوم لازم اخد اساليب جديده عشان اطوع بيها الاشياء لصالحي. ما هو البشر مختلفون والمواقف مختلفه ومتعدده بالنسبه لي. هشتغل بسلوك واحد مع كل المواقف، ده تبقى سلوكيات مستهلكه. زي التيشيرت اللي انت بتلبسه، هتفضل بيه طول عمرك؟ انتوا مش بتردوا عليا ليه؟ وبالتالي علينا تغيير سلوكياتنا تبعا لكل موقف اذا اردنا ان ننجح في كل المواقف. موافقين ولا لا؟ موافقين ولا لا؟ موافقين. ده مش بس كده، هرجع لك، ده مش بس كده كمان. الخمس خيول بتوع الشخصيه عشان ارد على الاخت برضه اللي ينجحوني في اي موقف. انا لازم اتحكم جوايا في 5 خيول كده امسك بلجامهم على طول وانا ماشي في الدنيا. القلب والعقل والهمه والهوى والنفسيه. القلب مدير هام للذات، قلوب لا يفقهون بها. العقل، وانا هاخد اداره العقل كلها اوريكم قد ايه العظمه والاعجاز بتاع ربنا. القلب والعقل والهمه، انت دايما عندك نشاط وبتشحن نفسك بالايجاب وتقول انا قوي. الهوى، البعد عن الشهوات. النفسيه، الحاله المزاجيه اللي بتبقى عليها كل يوم وانت صاحي من النوم. يا تقول النهارده يوم جميل، يا تقول يوم تقيل على قلبي. هتشوفه تقيل على قلبك. ايه؟ ايه؟ بيبقى ايه؟ ربنا ما بيجيبش ايام وحشه. لا توجد سلبيه في العالم، بل يوجد اناس يدعون الى السلبيه. لا يمكن. ما فيش شر، ما فيش مصايب في الكون. ما اصابك من مصيبه فمن نفسك. ما فيش حاجه، ربنا ما فيش حاجه وحشه ابدا. انا اللي شفت اليوم تقيل. انا اللي ممكن اقول، انا اللي ممكن اظن في ربنا الخير او اظن فيه الشر، وفي الحالتين هيديني اللي هظن فيه. مثلا الواحد قام من النوم عايز جدا يروح الشغل يلاقي ولا اروع من المصائب. تعاملوا بقى مع المصيبه دي. تعاملك مع المصيبه بقى. ولا اروع من المصائب. ولا اروع من انك تستمتعي بالمشكله ومع من المصيبه كمان. متعه. هتخليك تفكري. متعه، طبعا متعه. طبعا متعه. المشكله متعه والمصيبه متعه. انا بكلمكم كده، بالمشكلات تبنى الخبرات وتتعمق التجارب. من لا يعمل لا يفشل، ومن لا يفشل لا يمكن ان ينجح. اللي ما عندوش مشكلات فاشل، ملوش لازمه. كل بني ادم خطاء. نحن نتعلم من اخطائنا ولكن لا نتعلم من صوابنا ابدا. نتعلم من الخطا بس، انما لا نتعلم من الصواب. الصواب بيعدي على طول. وبالتالي في الاخر هي متعه. انا استمتع لما تجيلي مشكله، عارف، هقعد بقى افكر بقى واطلع الفتوى لغايه لما احلها. عارفه لو ما حسبناش كده كمان، علاقتي في المشكله بتقوى بربنا. ايماني في المشكله يعلو. تخيلتي بتكفر عني خطيئه. عايزه تاني؟ اذا هي متعه ولا مش متعه؟ بس لو انا اتسرعت، ايه؟ لو انا اتسرعت في حل المشكله دي وما عرفتش احلها، احس ان انا نفسيا ان انا فاشله، مش قادره احل موقف انا فيه. مش ده المبدا بتاع البني ادمين. الافاده من الهمم وقت الشدائد. المفروض لما بيحصل انسان مشكله او مصيبه، يحصل عمليه اختلال توازن، صح ولا لا؟ المفروض الانسان الطبيعي النورمال السوي يعمل ايه؟ يزود الطاقه عشان يرجع يطلع من الخلل اللي هو فيه.
فالمفروض يعلي طاقته عشان يطلع من حاله عدم التوازن الى حاله التوازن. ده الطبيعي، ده النور. اي حد يعمل حاجه ثانيه اقول لك ولا بلاش؟ اقول ولا بلاش؟ المفروض ان انا استفيد من طاقاتي كلها وقت الشدائد، وهي دي قمه الصحه النفسيه، الصمود امام الشدائد. من يصمد امام شده ويتعامل مع المشكله على ان هي مدخل جديد هيكتسب بيه خبره، هو عنده صحه نفسيه عاليه جدا. لانه تقبل كل الاشياء وتقبلها زي ما هو عايز. ما عملتوش مشاكل. انتوا فين؟ انتوا كويسين؟ انا ببص للناس مش ببص لكم، صح؟ طب ما قولوا لي. هو ما بيعملش زوم، هو بيعمل فوكس بس كده عشان الالوان. هل طبيعه ثقافه الامه او فوكس الشعب على الالوان. له تاثير على السلوك بتاع الاشخاص؟ طبعا معايير مجتمعيه. طب انزل له السوفت وير هي مش حاجه تبع رد فعل شخصي. السوفت وير الكاميرا بتاعه زباله بمعنى ونزل له واحد تاني. بمعنى يعني انا اتعاملت مع كذا جنسيه، بلاحظ ان هم ردود افعالهم ناحيه المشاكل مهما اختلفت، الجنسيه الواحده ردود افعالها انا كنت متوقعاها قبل ما تعملها، بعكس ما في طبعنا مثلا احنا المصريين يعني غالبا علينا مثلا اذا هي مش حاجه سلوك خاصه بشخص بحد ذاته. سلوك مجتمعي؟ الى حد ما متاثر. من يصنع سلوكيات المجتمعات؟ قولي لي انت، انا بسالك. انا برضه على حاجه استنى شويه. انا سمعت. وانا عشان قلت لك انا بفصلك. من يصنع سلوك المجتمعات؟ ثقافتهم مثلا. من اين تاتي الثقافه؟ الفرق بتبقى توارث، الاشخاص نفسهم بيتوارثوها عن بعض، وبيبقى في حالات شاذه اكيد فيها اختلاف. بيتورثوها منين؟ من بعض. منين؟ من البعض الاجيال منين؟ او من الافراد. من التنشئه. تنشئه. قولي لي حضرتك بتتصرفي في المجتمع دلوقتي بناء على معايير مجتمعيه ولا بناء على تنشئه اسرتك؟ اولا تنشئه اسره، وثانيا تفاعل مع المجتمع. بس في المقام الاول ايه؟ اكيد تنشئه. يعني كل واحد بياخد القيم والاخلاقيات منين؟ باخدها من اسرتي، بس ممكن اطلع اكتشف ان انا نشأت على اسلوب غلط واطوره بعلمي. غلط اذا كانت هناك اخلاقيات سلوكيه بتمشي عليها وفضائل سلوكيه. لا انا مش بتكلم على مبادئ، انا بتكلم على طباع. مش ثوابت، لا اله الا الله. في كل مجتمع ثوابت. في كل مجتمع ثقافته فيها ثوابت، صح ولا لا؟ مش في ثوابت؟ ايه الثوابت؟ المبادئ او تحكمها الدين. الله ينور عليك. الثوابت موجوده فين؟ عند ربنا في كل الاديان، صح ولا لا يا جماعه؟ انتوا معانا ولا ما بدناش؟ لا ما بدناش معانا لوحدها. هناك ثوابت ان انا لا يمكن اخون الاخر، ان انا اتعامل معاه، ان انا ابتسم في وشه، ان انا مجتمع زي تركيا مثلا ده مجتمع اسلامي. كويس؟ الثقافه اللي هم نقلناها فيها حاجات كتيره قوي ضد الاسلام وعادي معترف بيها عندهم ومباحه عندهم مع انه مجتمع اسلامي. ما هو عشان الدين في القلب والعقل مش في السلوك. لا يبقى دي مش تنشئه هم ثبتوا عليها، هو الاسلام واحد. لا كده لا انا اتنشأت على ديني وعلى قيم ديني، صح؟ بطلع اشتغل عليه مع الناس. الدين شقين، صح ولا لا؟ شق عبادات علاقه العبد بربه، صح؟ وشق تعاملات. المفروض ان انا في العبادات ترفع التعاملات، مش كده ولا لا؟ انا بروح لربنا وبحس انه راضي عني فبرضى عن نفسي يرضى عني الاخر، موافقه ولا لا؟ الشق التعاملات ما يصدر عني من سلوكيات حسنه تجاه الاخر، انا بعملها لنفسي ولا للمجتمع ولا للاخر؟ للمجتمع. لا، لنفسي. من تصدى للناس بخدمته وبذل المعروف له لا ينتظر بذل ومعروف منه، لأن عليه مدار تأليف القلوب وبه اتقاء الشرور من خبث النفوس. انا معنى ان انا بعملها للمجتمع يعني مش المفروض انا ابقى يعني او ماشي بعملها لنفسي، بس مش المفروض ابقى مكروهه عشان اقول ما بعملهاش للمجتمع. لا، انت بتعمليها لنفسك عشان المجتمع يحبك. لا هو انعكاس مبادئ. بس خلاص. ايوه عشان ابقى متفاعله مع مجتمع يحبني، لو مبادئي غلط المجتمع هيبقى كارهني. مظبوط. انت بتاخدي القيم في التنشئه. مظبوط. بس خلاص. بتعاملي القيم في التنشئه دي. يعني الراجل ده وحش، اروح زيه ولا اتعامل بمبدئي انا وثوابتي انا؟ الله ينور عليكي. جه معايا اهلا بيه، ما جاش معايا هدور على غيره. ما انا ما اقدرش اصاحب كل البشر. المرء على دين خليله فلينظر احدكم من يخالف. الارواح جنود مجنده، ما تعارف منها ائتلف وما تنافر منها اختلف. ما في ناس خرجت عن العرف ده زي مثلا غاندي. ماليش دعوه، انا بتجيبي لي الناس دي ليه؟ غدا الله يسهل لك كمبوزي ولا بتاع ده، انا مالي ومال. على دين، انا مش بتكلم على دين، انا بتكلم ان هو كان صاحب فكره
حرر فيها ناس او حرر افكار معينه لكن الكل ضده. في مبادئ وقيم هو تعلمها في حياته، ده العلم، دي قوه العلم بقى. ماشي بس دي كانت افضل يعني مش معنى المجتمع رفضه ان هو غلط. لا مش انا ما رفضتش غاندي، انا بحبه وهطلع لك ملف بتاعه دلوقتي، ده غاندي ده جميل. بس هقول لك حاجه، الكالتشر بقى، الثقافه، القيم اللي انا باخدها، القيم المجتمعيه اللي بتعجبني باخدها. مش كده ولا لا؟ غاندي بيقول مقوله جميله جدا، بيقول اذا كانت البشريه كالمحيط، البشريه كالمحيط، اذا كانت هناك بقعه في المحيط قذره فالبشريه لا يمكن ان يكون المحيط كله قذر. مش كده ولا لا؟ هو بيقول كده. طب اقول لك غاندي بيقول ايه كمان؟ دي حاجه، ده العلم بقى، دي قوه العلم اللي ربنا قال لنا عليه، دي قيمه العلم بقى، القوه اللي احنا بناخدها من العلم. العلم اللي ودانا ده، غاندي بيقول ايه كمان؟ بيقول كن انت التغيير الوحيد الذي تود ان تراه في العالم. اقول لكم بيقول ايه كمان؟ اذا اردت ان تصنع السلام في العالم وتشن حرب على الارهاب، ابدا بالطفل، علمه السلام، ربيه صح. ياكد الكلام اللي بقوله لها، التنشئه الاولى في عمر اي انسان هي دي اللي بتطلعه يا كويس يا وحش. وصلت؟ قول بقى عايز تقول ايه؟ نسيت. شفت انا ما نسيتكش وانت نسيت. الساعه بقت 7:30. احنا لسه حلوين قوي بدري قوي. ايه؟ طب ما هو لسه دقيقتين 8 الا تلت، انا بعمل عشان كده عشان اصلي. طب ما انا بقول هخرب 7:30 عشان اخرب. ايه؟ طب ما انا عارف بس لسه العشاء 8 الا ربع. ايه؟ صلوا مع بعض. لا هطلعك سيبها قبل انت تلاقيك عايز تضرب سيجاره مش عايز تصلي بقى. تعالوا نشوف يا جماعه. هناك 3 شروط لتوجيه عمليات التغيير في الدنيا. فهم الحاضر عشان اتغير بقى. معنى كده هرجع تاني واوريك حاجه مهمه جدا. القاعده الاساسيه في اداره العقل، التغيير هو فلسفه النجاح، صح ولا غلط؟ صح ولا لا؟ لازم اتغير، لازم اسال نفسي كيف اغير من نفسي لاكون ناجحا؟ كيف اغير من نفسي لاتخلص من مشكلاتي؟ التخلص من المشكلات هي التي تحكم مسار النجاح والعمل، صح ولا لا؟ لو انا قللت حجم المشكلات وحجم الاخطاء عندي، اذا انا ايه؟ ناجح في عملي. طب انا عايز اشوف ما هي شروط عمليات توجيه التغيير في الدنيا. اول حاجه فهم الحاضر، عدم التهرب من الواقع، لا تؤرق نفسك بالماضي لان الماضي لا يمكن تغييره ابدا. موافقين ولا لا؟ موافقين ولا لا؟ الثانيه تقبل المجهول بالنسبه للمستقبل، فالكثير من المستقبل خارج السيطره بتاع ربنا، وبالتالي المفروض انا اتقبل كل ما ياتي، بس بشرط ان نتعلم كيف نواجه المستقبل بثقه. لازم اكون راسم له صوره وحاطط له سيناريو وعامل حاجه جميله كده، فيجن جميل انا عاوز اروح له. ده مش بس كده، ده لازم يكون عندي حاجات كتير قوي، سكيلز، الاتيتيود بتاعي والمعارف اللي انا واخدها، كل حاجه في الدنيا معايا عشان لما المستقبل كده. التقبل لان انا جاهز فهقبل كل اللي جاي. مش بس كده كمان، انت في حاجه الى 7 مهارات لازم تعملهم في حياتك عشان تبقى قائد صح، عشان تبقى انسان جميل. انت محتاج 7 مهارات بيخلي عندك حاجه اسمها لياقه ذهنيه. ايه ال7 مهارات دي؟ اول حاجه اداره نفسك ووقتك. لازم تدير نفسك. تايم مانجمنت اللي احنا ما بنهتمش بيه ابدا عمرنا، ويقاس تحضر اي مجتمع في الكون باداره الوقت. احنا ما بنعيش القصه دي خالص، مش في دماغنا ان احنا ندير وقتنا، بنضيع عمرنا كله هباء، ما بنعملش فيه حاجه. الثانيه واجه مشاكلك، ما تقعدش تقول ما عندكش مشكلات. انت عندك مشكلات، عندك مشكلات سلوكيه، عندك مشكلات عقليه كمان، لانك ما بتعملش مراجعه لافكارك. فانت عندك مشكلات كتير قوي في حياتك. عندك مشكلات ان انت مش عارف تختار، عندك مشكلات ان انت بتخش كل موقف بحاجه واحده بس وتفشل وتطلع وتقع، ما ينفعش. عندك مشكلات كتيره جدا، واجهها واقعد حط ورقه وقلم كده وقول ادي حصر للمشكلات، وبعدين شوفها بقى
دي صح ودي غلط، دي صح ودي غلط، وشوف حجم المشكلات اللي عندك وابتدي حلها. عامل نفسك بطريقه سليمه. انت مقدر من عند ربنا سبحانه وتعالى، اذا لازم تقدر نفسك واديها قدرها بالعلم. علي قدرك في الدنيا بانك تاخد عشان تدي للناس. علي قدرك في الدنيا انك تعمل حاجه تنفع الناس. عامل نفسك بطريقه سليمه وشوف حجم قدراتك فين قد كده واشتغل عليه. وعلي لو لقيت حته ناقصه اشتغل عليها واعمل لها على طول على طول. اعمل تحفيز لنفسك ذاتيا. اتفضل. ليه مثلا معظمنا بتوصل لهدف معين كنت راسمه كبدايه حطيت رجلك عليه ووصلت للي انت عايزه، مثلا بيحصل لك خمول في لحظه او بيحصل لك خمول في مرحله من المرحله ديت، تبتدي تحس ان انت محتاج حاجه ثانيه او حافز ثاني تحققه علشان الخمول اللي كان عندك ده ينتهي وتبتدي تشتغل تاني. مفيش حاجه ثابته في الكون. حتى الايمان لا يحصل. مفيش حاجه ثابته خالص في الكون، لازم يحصل. كان البشر بيطلع لاعلى مراحل يقف شويه وينزل تاني ويبتدي يعيد الكره تاني. دي طبيعه البشر. وعلى فكره دي ظاهره صحيه مش حاجه وحشه. في كل حاجه حتى الايمان بتاعنا، ايماننا يطلع لاعلى حاجه وبعدين يثبت شويه وبعدين تلاقيه راح نازل تاني. يعني الخمول ده مش خمول، ما بنسميهاش خمول، بنسميها عمليه تشبع وبعدين يعني عمليه سكون. بلاش تقول خمول، عمليه سكون وبعدين عايز اطلع على الرابع. انت فاهمني ازاي؟ انا جبت الثالث فمعصلك شويه. فدي ظاهره طبيعيه. كل انسان في دوره للكائن البشري بيمر بيها مراحل، بيمر بيها يوصل لحالات سكون في بعض الاحيان وبعدين يبتدي اول ما يبتدي ينزل يحصل له ايه بقى؟ وهنا الفرق بين واحد والتاني. لما بيبتدي الكيرف ينزل يعمل ايه؟ يفوق بسرعه ويحفز نفسه او ياخده وينزل تحت خالص. وهي دي بقى اللي انا بقول عليها المراجعه التصحيحيه لافكارك باستمرار. المراجعه التصحيحيه لنفسك باستمرار. انت ماشي ازاي وبتعمل عمليه تقييم فين نقاط القوه ونقاط الضعف وتحدد الكلام ده كله عشان تشوف فين الفجوه في الاداء بتاعك عشان تشتغل عليها اول باول. اوكي؟ موافقين؟ موافقين؟ كمان امتلاك استراتيجيه للتغيير وحل المشكلات. مفيش انسان ممكن ان ينجح في هذا الكون من غير ما يكون عنده منهج او استراتيجيه يمشي عليه. ما ينفعش. كل واحد لازم يبقى له منهج في الدنيا. هستأذن حضرتك لما تحب ترد على التليفون تتفضل. انا طافي موبايل احتراما ليك. لازم يبقى عندي منهج في حياتي بمشي عليه، استراتيجي معينه بمشي عليها احل بيها مشكلاتي وامشي بيها في الدنيا، مش كده ولا لا؟ ولا المفروض ان انا اخد مناهج عشوائيه، كل لما تجيلي مشكله اشوف لها اي حاجه كده واطلع منها مؤقتا وبعدين ترجع لي تاني. اركز على المشكله ولا اركز على حل المشكله؟ على المشكله. لان المفروض ان انا اعمل ابديت باستمرار للحل. لان الثبات على نفس الحل هو حل الكسل بالظبط. فانا لازم اعمل ابديت. المشكله ممكن تكبر تاني، فالمفروض ان انا ما ينفعش يبقى معايا حل واحد لاي مشكله، المفروض يبقى معايا حلول. وحتى لو معايا حلول المفروض اعمل لها ابديت كمان. يبقى اركز على ايه؟ المشكلات، لان المشكلات تبقى ولا تنتهي ابدا في حياتنا. لازم نعيش بالمشكلات. كمان استخدام المعرفه والادراك لفهم الاشياء. لازم يبقى عندك نولج عاليه قوي، لازم يبقى مدركاتك بتحسنها باستمرار، لازم تدرك بعقلك انك تعرف تفكر صح، وبالتالي تقدر تحل اي مشكله تقابلك. بناء الثقه بالنفس واحترام الذات. ازاي ابني ثقتي في نفسي؟ ازاي الانسان يبقى قوي؟ يبقى عنده ثقه في نفسه. ها؟ يكتسب نولج. كل ما خدت معارف اكتر، كل ما رحت للعلم اكتر، كل ما بقت عندي ثقه، قوه. كل ما عرفت حاجه جديده بقيت مسؤول، بقى عندك قوه، بقى عندك ثقه بنفسك ان انت لو دخلت اي مشكله او اي موقف في الدنيا هتقدر تحله. كمان ما ينفعش ما تتبسطش، ما ينفعش ما تروحش عن نفسك، ما ينفعش ما تستمتعش بحياتك، مش كده ولا لا؟ تعلم كيف تسترخي وتروح عن نفسك كمان. مش معنى ان كل حاجه استراتيجي وتحل مشاكلك والكلام ده كله شقاء، انت كمان محتاج في حاله من الاسترخاء والتامل والهدوء عشان تعيد حساباتك تاني وتعمل حاله استرخاء للعقل عشان ما تجهدوش، عشان بعد كده يرتب لك ملفاته صح. وبالتالي لابد ان تتعلم كيف تسترخي وتروح عن نفسك. هناك فكره ممكن تبقى مجنونه شويه. هناك اذكياء يفشلون. عارفين ليه؟
لأنهم دائما يبحثون عن المثالية والكمال. إذا ربطنا الإنجاز بالكمال مفيش كمال، صح ولا لا؟ كمال مال. إذا ربطنا الإنجاز بالكمال لا يمكن أن يكون هناك إنجاز. ليه؟ الكمال غالبا ما يكون مستحيل. إذا ربطناه بالإنجاز ما ينفعش. أنا بوصل لأعلى تقدير ممكن، بوصل لحتة كويسة، إنما لا يمكن أن أصل إلى الكمال البشري. مفيش كمال بشري في الإنجاز، بس في كمال نفسي، وأنا هديه لكم وهختم بيه إن شاء الله. في كمال إيه؟ نفسي. لازم يبقى عندي لياقة ذهنية وحالة مزاجية عالية أقدر أشتغل عليها. هنخلي قواعد إدارة العقل اللي بعد البريك عشان ما تزهقوش مني. ماشي؟ ناخد بريك ونتقابل بعد ربع ساعة ولا تلت ساعة؟ ها؟ تلت؟ طب خليها نص إلا 5. يلا.